السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة المصطفى تكنولوجي المعلومات. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنتحدث عن الفيدرالية والكونفدرالية. طبعا ناس كتيرة جدا بتسأل عنها وبتسأل عن أهم الدول الخاصة بالفيدرالية والكونفدرالية، وإيه هي الدولة اللي هي انفصلت عن الكونفدرالية وانضمت للفيدرالية. طبعا الأسئلة دي كلها بتيجي في الامتحانات الخاصة بالمعلومات العامة في مسابقة ال30,000 معلم تخصص رياض أطفال. وان شاء الله باذن الله الفيديو ده برضو مهم جدا لتخصص معلم فصل، المعلومات دي هتفيد الناس ان شاء الله باذن الله اللي هتفتح امتحانات ان شاء الله باذن الله بعد يوم 29/9 ان شاء الله باذن الله. فالناس كلها رجاء تتابع معانا الفيديو، علشان كمان ان شاء الله باذن الله جبنا لكم ايه بقى مستخلصات للدوله الفيدراليه والكونفدراليه على هيئه كده حاجات رسومات كاريكاتيريه، على هيئه مثلا حاجات حلوه هتفيد الناس تمام ان شاء الله باذن الله، بحيث المعلومه تثبت عندك. تابع معانا الفيديو للنهايه ونبدا مع الدوله الفيدراليه ونشوف ايه هو اهم تعريفاتها وايه ازاي بتتكون الدوله الفيدراليه مع مثال بسيط جدا. تمام، هنتفرج مع بعض كده ان شاء الله باذن الله على المثال اللي هو خاص بالدوله الفيدراليه علشان تتضح الصوره معانا ايه اكتر واكتر. الدولة الفيدرالية تشبه نظام البناية السكنية، لكل إقليم أو شقة خصوصية، لكن قرارات مثل الإصلاحات والتجديدات لا بد أن تتم بقرار مشترك بين السكان. هذا يحدث في الدول الفيدرالية. أقاليم، ولايات، إمارات مختلفة اتفق سكانها على تكوين دولة واحدة، لكن لكل منهم حكومته وبرلمانه وموارده المالية المستقلة. هذه الأقاليم تعتني بالبنى التحتية والصحة والتعليم والأمن الداخلي، تفرض الضرائب ولها قوانينها الخاصة شرط ألا تتعارض مع القوانين الفيدرالية ودستور الدولة. القرارات الاستراتيجية كإعلان الحرب والسياسة النقدية والشؤون الخارجية تبقى من اختصاص الحكومة المركزية. أبرز الدول الفيدرالية هي الولايات المتحدة، والعالم اليوم يضم أكثر من 20 فيدرالية، منها الملكي والجمهوري ومنها الرئاسي أو البرلماني. الفيدرالية لا تعني بالضرورة التقسيم الطائفي أو العرقي، إنما تعني لا مركزية إدارية، وفي النهاية تعود القرارات للسكان وفق ما تقتضيه مصلحة البناية. وزي ما حضراتكم شفتوا اللي هو الفيديو الخاص بتعريف الفيدرالية، تمام، والفيدرالية عاملة ايه وكده، يعني هنستعرض مع حضراتكم اهم المعلومات الخاصة بالدول الفيدرالية، وايه هي الدول المنضمة للفيدرالية، تمام، وايه النظام بتاعهم قائم على ايه وهكذا. وبعدين ان شاء الله باذن الله هنتكلم على الدوله الكونفدراليه والفرق بين الفيدراليه والكونفدراليه، والدول اللي كانت في الكونفدراليه وتحولت للفيدراليه ايه وهكذا. الدول الفيدراليه تعني ايه بقى؟ هي الاتحاد الاختياري، اي التعايش المشترك بين الشعوب والاقليات وحتى بين الشعب الواحد في اقاليم متعدده، كما هو الحال في المانيا. والاتحاد الاختياري هو احد ممارسات حق مين تقرير المصير. يبقى اذا الفيدراليه هي بتعني الاتحاد التطوعي او الطوعي بين اقاليم تجمعهم اهداف مشتركه ومصير ايه مشترك. طيب بعد كده عندي اللي هو ايه بقى، عندي بعد كده اللي هو وعرفت الفيدراليه بتعريفات عده، منها انها الدوله الفيدراليه دوله واحده بتتضمن كيانات دستوريه متعدده، لكل منها نظامها القانوني الخاص واستقلالها الذاتي، وبتخضع في مجموعها للدستور الفيدرالي باعتباره المنشئ لها والمنظم لبنائها القانوني والسياسي، وهي بذلك عباره عن نظام دستوري وسياسي ايه مركب. طيب الاتحاد الفيدرالي بيقول لك لا يتحقق الا في نظام ديمقراطي تعددي برلماني بيراعى فيه حقوق الانسان، التعايش الحر والمتواصل الاخوي، الاختياري لا يستقيم ولا يدام الا اذا قام على اساس مين؟ على اسس واضحه من المساواه، لازم يكون في مساواه تامه في الحقوق والواجبات، على الاختيار الحر والطوعي، وفي ايه بقى اجواء ديمقراطيه حقيقيه. يبقى الفيدراليه هي ضمانه لحقوق مين؟ الافراد، وبيضمن الاستقلال الذاتي للاقاليم والمناطق المحليه. تتكون الدولة الفيدرالية من إقليمين منطقتين أو أكثر. يبقى بتتكون إيه بقى الدولة الفيدرالية؟ من إقليمين منطقتين أو أكثر، بتخضع بموجب الدستور الاتحادي لحكومة مركزية واحدة،
تنفذ في حدود سلطاتها اختصاصاتها سلطاتها على حكومات أقاليم الأعضاء وعلى رعاية تلك الأقاليم. يتضح لنا بأن هناك نوعا من السلطة وهي نوعا من من الحكومة. عندي الحكومة المركزية للدولة الفيدرالية والحكومة المحلية للإقليم أو المنطقة. قال لك في الدولة الفيدرالية بتكون هناك سلطتان تشريعيتان هما مجلس القوميات أو مجلس الشيوخ كما يطلق عليه، والسلطة التشريعية الثانية وهي مجلس الشعب أو مجلس النواب. طيب مجلس الشيوخ ده بيقول لك بيكون التمثيل فيه بنسب متساوية مهما كان حجم الإقليم والكثافة السكانية، وغالبا بتكون نسبة التمثيل فيه بقى نائبان لكل إقليم. بتخلي بالكم علشان لما يجي لك السؤال في الامتحان يقول لك في مجلس الشيوخ اللي هو خاص بالدول الفيدرالية التمثيل فيه بيكون بنسب متساوية او غير متساوية، او ممكن يقول لك مثلا صح وغلط، يكون لكل اقليم اكثر من نائبان. فتخلي بالك بقى من طريقة السؤال. طبعا بتيجي بقى زي ما قلنا، طبعا خد لك مثلا معلومه كده وتصيغ عنها كذا سؤال ممكن يجي لك فين في الامتحان. طيب بالنسبه بقى لمجلس الشعب او مجلس النواب بيقول لك بيكون تمثيل جميع الاقاليم بنسبه عدد السكان فيه، تمام. اهم حاجه عندي الكثافه السكانيه. اما في مجلس الشيوخ لا، تمام. يبقى تخلي بالك الفرق ما بين مجلس الشيوخ ومجلس مجلس النواب او مجلس الشعب، علشان بقى في الامتحان لما يجيب لك الاسئله طبعا هو هيلخبطك فيهم، فانت تكون بقى فاهم. يبقى في مجلس النواب او مجلس الشعب عموما بيكون بقى الانتخاب، تمام، بيكون تمثيل اللي هو النواب بناء على مين؟ على عدد السكان او الكثافه السكانيه. مجلس الشيوخ لا، على حسب بقى كل اقليم له نائبا، حتى لو الكثافه كانت قليله خالص ما فيش اي مشكله. وهذان المجلسان بيقول لك بيكونان البرلمان الفيدرالي. يبقى المجلسين الاثنين دول بيكونوا برلمان فيدرالي، وهو اعلى سلطه تشريعيه في الدوله الفيدراليه، وبيتمتع بجميع الاختصاصات والحقوق المنصوص في الدستور الفيدرالي، بالاضافه الى مجلس تشريعي لكل اقليم، تمام كده. يبقى الناس تمام تخلي بالها في موضوع اللي هو بقى مجلس الشيوخ ومجلس النواب. عندي بعد كده اللي هو الدول الفيدراليه، تمام. بيقول لك بيقطن اليوم ما يقارب من 40% من سكان العالم في اكثر من 25 جمهوريه فيدراليه واتحاديه، ومنها طبعا الارجنتين. دي الدول اللي بتتحد في الدول الفيدراليه. طبعا عندي الارجنتين واستراليا، بلجيكا، البوسنه والهرسك، البرازيل، اثيوبيا، الامارات العربيه المتحده، الهند وكندا وماليزيا، المكسيك، نيجيريا، باكستان، روسيا، سويسرا، صربيا، اسبانيا، جنوب افريقيا، المانيا، الولايات المتحده الامريكيه، فنزويلا، النمسا. طب هو في الامتحان هيعمل لك بقى؟ هيقول لك من الدول الفيدراليه، تمام، وهيجيب لك دوله منهم ويذكر لك بقى كذا دوله، تمام، وتكونش مثلا فيهم. يعني انا لما اتذكر في احد تمام الناس اللي امتحنت كان بيقول لك جيب لهم في الامتحان من الدول الفيدراليه، جيب لهم البرازيل والمغرب واليابان، ومش متذكر الدوله الثانيه فبالتالي طبعا والاختيار كان على دوله البرازيل لانها دوله دوله فيدراليه. فتخلي بالكم من الدول اللي موجوده قدام حضراتكم وهم، تمام. يعني كل واحد يخلي باله منها علشان لما يجي لك في الامتحان الصيغه يقول لك الدول الفيدراليه، وزي ما قلنا في مجلس النواب ومجلس الشيوخ برضو طريقه الاسئله بتكون عامله ازاي. عندي بعد كده اللي هي الكونفدراليه، وهي اتحاد بين دولتين او اكثر من الدول. الفيدرالي فكانوا اقاليم او منطقتين او اكثر، تمام. فده بالنسبه للفيدرالي. الكونفدرالي قال لك لا، هو اتحاد بين دولتين او اكثر من الدول ذات الاستقلال التام بعد عقد معاهده تحدد الاغراض المشتركه التي تهدف الدوله الكونفدراليه الى تحقيقها، ويتمتع كل عضو فيها بشخصيه مستقله عن الاخرى، وتديرها هيئات مشتركه تتكون من ممثلين من الدول الاعضاء لتحقيق الاهداف المشتركه. وهذه الهيئه تسمى الجمعيه العامه او المؤتمر، واعضاؤها يعبرون عن راي الدول التي يمثلونها، وتصدر القرارات بالإجماع، وتعتبر نافذة بعد موافقة الدول الأعضاء عليه. يبقى الفرق بين هنا وهنا في الكونفدرالية اتحاد بين دولتين أو أكثر من الدول ذات الاستقلال التام. أما الفيدرالية قلنا اتحاد أقاليم داخل الدولة. طيب إذا الدولة الكونفدرالية بقى بتتكون باتحاد دولتين أو أكثر من الدول المستقلة وليست أقاليم زي ما ذكرنا، تمام، لتحقيق أهداف مشتركة، وذلك بموجب عقد معاهدة بينهم، وتشرف على تنفيذ نصوص المعاهدة هيئات مشتركة بين الدول الأعضاء. تتمتع الدول الأعضاء في الاتحاد الكونفدرالي باستقلالها التام، وبترتبط ببعضها نتيجة مصالح عسكرية، اقتصادية أو سياسية، كما هو الحال في الاتحاد الأوروبي. طيب الفرق بين الفيدرالية والكونفدرالية، تمام، في مقطع فيديو كده، تمام، بسيط خالص بيلخص لك اللي هو الفيدرالية والكونفدرالية. تمام، هنشوفوا حضراتكم شكل الفيديو عامل ازاي،
ومن خلاله هتقدر حضرتك تثبت المعلومات او ذهنك يثبت خالص عن طريق اللي هو اللي هتشوفوه في الفيديو ان شاء الله باذن الله. هيثبت معاك كل حاجه تمام. هتلاقي الموضوع بعد كده بقى معاك في الفدراليه والكونفدراليه سهل جدا، ما فيهوش اي مشكله. ونرجع بعد كده تمام ان شاء الله باذن الله هنشوف الدول الكونفدراليه شكلها عامل ازاي، وايه هي الدوله اللي كانت كونفدراليه وتحولت فدراليه. والسؤال ده بيجي لاغلب الناس تمام في الامتحانات في الفتره اللي احنا فيها حاليا تمام، علشان برضه لو جالك السؤال يبقى انت كده ايه بقى ظبطت الدول الفدراليه والكونفدراليه، والموضوع بقى معاك سهل جدا ما فيهوش ايه اي مشكله. تخيل معي منزل لأسرة صغيرة، كل واحد منهم له غرفته الخاصة اللي قام بتأثيثها بالطريقة اللي تمثل شخصيته. وممكن تجد على الأبواب قوانين خاصة مثل عدم دخول الأكل لأنه ببساطة ينزعج من الرائحة، حقه فهذه مساحته. لكن بالنظر إلى المنزل ككل فجميع هذه الغرف تخضع لقوانين رب الأسرة اللي تهم مصلحة الجميع، وهدف الأساسي هو حمايتهم. وطبعا الماستر روم هي مركز القيادة واتخاذ القرارات الهامة. هذا بالضبط ما يسمى بالفدرالية. كبر الأبناء واستقل كل واحد فيهم في منزله الخاص مع عائلته، ولكن ما زالت لديهم شؤون مشتركة تحتاج تلك الشؤون إلى الإجماع بين العائلة الكبيرة، فكونوا مجلس صغير يضم فيه أعيان من كل أسرة للاتفاق على قراراتهم الهامة. صحيح هنا أصبح اتحادهم كونفدرالي. الفرق إذن بسيط جدا. سياسياً الفدرالية هو اتحاد يتم بين الأقاليم داخل دولة واحدة، بينما الكونفدرالية تتم بين دول ذات سيادات مستقلة. لنعد إلى الخلف قليلاً. في القرن الخامس قبل الميلاد، وتحديداً في اليونان القديمة وهو مكان نشأة أول اتحاد فدرالي في التاريخ، كانت اليونان القديمة عبارة عن مجموعة من المدن مستقلة استقلالاً تاماً، ولكنها كانت معرضة دائماً للغزو الخارجي. وهنا أتت فكرة الاتحاد، فأنشأوا مجلس اتحادي يمثل أعضاءه حق الحرب والسلم، ويعقد المفاوضات والمعاهدات مع الأطراف الخارجية مع البقاء على استقلالية المدن. تطور مفهوم الدولة الفدرالية ليصبح لديها دستور أساسي يمثل السلطة العليا، وحكومة تتكون من رئيس ووزراء وأعضاء برلمان، وتشرف الحكومة المركزية على الجيش وعلى العلاقات الدولية والمايكرو اقتصادية. كما يتم تحديد عاصمة للاتحاد بناء على مدى أهميتها. من أشهر الدول ذات النظام الفدرالي في عالمنا الحديث هي أمريكا، بريطانيا، الهند، الإمارات العربية المتحدة وغيرهم. ننتقل الآن إلى الكونفدرالية. سويسرا هي صاحبة أقدم تجربة في نظام الحكم الكونفدرالي، حيث كانت تشكل عدة مقاطعات تابعة للإمبراطورية الرومانية، ثم في القرن ال11 غزتها القبائل الجرمانية، ثم أصبح هناك اتحاد بين 3 مجتمعات ريفية استمر ما بين 1291 و 1848، لتتحول بعد ذلك إلى فدرالية تحت حاكم واحد رغم الإبقاء رسمياً على اسمها الكونفدرالية السويسرية. غالباً ما تنشأ الكونفدراليات للتعامل مع القضايا الحساسة مثل الدفاع والشؤون الخارجية أو العملة المشتركة، حيث يتعين على الحكومة المركزية توفير الدعم لجميع الأعضاء. في عصرنا يعتبر الاتحاد الأوروبي الذي يضم 27 دولة من أنجح نماذج الكونفدرالية في عالم السياسة الدولية، وجاءت فكرة تأسيسه بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية عام 1948 للحفاظ على استقلالية الدول وحمايتها. من أهم مزاياه السوق والعملة الموحدة والحدود المفتوحة بين المواطنين. في الكونفدراليات يحق لكل دولة الانسحاب متى شاءت من الاتحاد. لماذا؟ إذا كانت إجابتك لأنها دولة مستقلة فقد فهمت الفرق بين الفدرالية والكونفدرالية، وهذا ما حدث مؤخراً مع انسحاب بريطانيا من الاتحاد الأوروبي عام 2020. الآن تستطيع بريطانيا عقد اتفاق تجاري مع الولايات المتحدة بعد خروجها من الاتحاد، لكن ألمانيا لا تستطيع فعل ذلك لأنها عضو في الاتحاد، وكل دول الاتحاد تتعامل كدولة واحدة تجارياً مع أمريكا. بعد ما تابعنا الفرق بين الدولة الفدرالية والكونفدرالية، هنستعرض برضو أهم اللي هو الخطوات الوجه المقارنة بين الدولتين طبعا أو بين الاتحادين الكونفدرالي والفدرالي. بيقول لك لكل دولة من أعضاء الاتحاد الكونفدرالي تمام
عضو طبعا ممارسة السياسة الخارجية والتمثيل الدبلوماسي الفعلي. أما أعضاء الدولة الفيدرالية فلا يحق لهم ذلك، ويكون التمثيل الدبلوماسي والسياسة الخارجية من اختصاص مين؟ السلطة التنفيذية في الدولة الفيدرالية اللي هي مين؟ الحكومة المركزية. فتخلي بال حضرتك برضو من وجه المقارنة دي، علشان برضو لما بيجي في الامتحان ممكن يلخبط لك الدنيا ويقول لك مثلا من الاختصاص الحكومة المركزية في الاتحاد الكونفدرالي السياسة الخارجية ومش عارف يعني هيعكس لك الكلام، وممكن يجيبوا لك على هيئة مثلا اختر، وممكن يجيبوا لك على هيئة صح وخطأ وهكذا. فتخلي بال حضراتكم ليه؟ للنقاط المهمة اللي جاية دي تمام ان شاء الله بإذن الله، علشان بيبقى محور مين؟ محور أسئلة فين؟ في الامتحان. بيقول لك 2 بقى من اللي هو وجه الفرق بين الفيدرالي والكونفدرالي، ان لدول اعضاء الدوله الكونفدراليه حق اعلان مين؟ الحرب، وليس بامكان اعضاء الدوله الفيدراليه حكومات الاقاليم ذلك. ليه بقى؟ لان ذلك من صلب صلاحيات الحكومه المركزيه اللي هي مين؟ الحكومه الفيدراليه. طيب دول الاعضاء في الكونفدراليه لهم حق اعلان الحرب، اما في الفيدراليه اللي هم الاعضاء اللي هم حكومات الاقاليم ليس لهم ذلك. ليه ده بقى؟ ده من اختصاص مين الحاجات دي؟ من صلب صلاحيات الحكومه المركزيه اللي هي مين؟ الحكومه الفيدراليه. طيب الحرب التي تحدث بين اعضاء الدوله الكونفدراليه حرب دوليه، اما الحرب التي تحدث بين اعضاء الدوله الفيدراليه فهي مين؟ حرب داخليه. يبقى خلي بالك ما بين الحرب الداخليه في الكونفدراليه والحرب الخارجيه برضو والداخليه تمام هنا وهنا، علشان برضو دي حاجات محور مين؟ محور اسئله. طيب بعد كده 4 بيقول لك كل خرق للقانون الدولي من قبل احد اعضاء الدوله الكونفدراليه يتحمل نتائجه وحده وليس بقيه الاعضاء، والعكس هو صحيح فين؟ في الدوله مين؟ الفيدراليه. ومن بقى بيتحملوا مين النتيجه مين بتاعته. 5 بقى بتشرف على الدوله الكونفدراليه هيئات مشتركه بين الدول الاعضاء، اما في الدوله الفيدراليه الحكومه المركزيه هي التي تدير مين؟ الدوله وتترأس مين؟ اعضائها. 6 بيحق لكل دولة عضو في الاتحاد الكونفدرالي الانسحاب متى شاءت لكونها دولة مستقلة، أما أعضاء الدولة الفيدرالية فليس لهم الحق لأنهم يعتبرون أقاليم وجزء لا يتجزأ من مين؟ من الدولة الفيدرالية. يبقى في الاتحاد الكونفدرالي يحق للدولة متى شاءت إن هي تنسحب وتستقل، مفيش أي مشكلة. أما في الدولة الفيدرالية لا طبعا. ليه؟ لأن هي تعتبر بقى أقاليم والجزء لا يتجزأ من مين؟ من الدولة الفيدرالية. مواطنو الدولة الكونفدرالية يتمتعون بجنسية بلدهم، وليست هناك جنسية موحدة للدولة مين؟ الكونفدرالية. أما مواطني الدولة الفيدرالية بيتمتعون بجنسية الدولة الاتحادية الفيدرالية، وهي جنسية موحدة لمين؟ للدولة الفيدرالية، عكس مين؟ عكس الدولة الكونفدرالية اللي هي بتعمل بقى؟ بتتعدد الجنسيات، بتعدد مين؟ بتعدد الدول. برضو الحاجات دي مهمة جدا، ودي محور أسئلة تمام. زي ما قلت لحضراتكم بأكد تاني، ممكن تيجي لك على هيئة اختر أو على هيئة صح وخطأ. طبعا زي ما انتم شايفين موضوع الكونفدرالي والفيدرالي الموضوع بقى؟ يعني هو يعني في نوع ما من الصعوبة شوية، بس محتاج تركيز من حضرتك وفهم. ان شاء الله بإذن الله حضرتك لو سمعت الفيديو للنهاية واتقنت الفيديو بكل ما فيه، ان شاء الله بإذن الله هتدخل الامتحان هتلاقي موضوع الكونفدرالي والفيدرالي سهل جدا، ما فيهوش اي مشكلة. اخر حاجه بيقول لك في اللي هو الفرق بين الكونفدرالي والفيدرالي، في الاتحاد الكونفدرالي بيتعدد رؤساء الدول، بتعدد مين؟ بتعدد الدول، حيث لكل دوله رئيسها. اما الدوله الفيدراليه اللي هي المركزيه بتتميز بوحده رئيس الدوله وسياده موحده، اي ان الدوله الكونفدراليه بقى لا تعتبر دوله موحده بتضم بين جنباتها دويلات اعضاء، بعكس الدوله الفيدراليه اللي بتعتبر بقى دوله على الصعيدين من الداخلي والخارجي، زي ما قلنا موضوع الاقاليم والمناطق والحاجات اللي احنا ذكرناها. بالنسبه للدوله اللي هي كانت كونفدراليه تمام واصبحت فيدراليه بعد كده تمام، الا ان الاسم بتاعها تمام او الاصول بتاعتها كونفدراليه، الدوله مين؟ السويسريه. علشان تخلي بالك بقى تمام في الامتحان، علشان لما يجيبها لك بيقول لك ان اصبحت دوله فيدراليه عام كام بقى؟ منذ عام 1848، وتتالف من دول اتحاديه تسمى كانتونات تمام، عددها 26 بين كانتون ونصف مين؟ كانتون تمام. تخلي بالك برضو في الفيديو تمام زي ما انت شفتوا في اللي هو الفرق بين الهني، قال لك في بريطانيا عام 2020 طبعا استقلت تمام. وبكده نكون انتهينا من الفيديو بتاع النهارده تمام ان شاء الله باذن الله، وعلى لقاء متجدد في بقيه الايام القادمه ان شاء الله باذن الله في بعض الفيديوهات الاخرى اللي هتفيد كل الناس ان شاء الله باذن الله. والفتره اللي جايه احنا ان شاء الله باذن الله هنكثف معلوماتنا وموجوداتنا في تخصص معلم فصل، لان كده يعتبر تخصص رياضه الاطفال يعتبر خلاص على وشك الانتهاء من الامتحان. هنستعد بقى للي هو معلم فصل، يا ريت الناس تستعد. طبعا الحاجات دي كلها خاصه بمعلم فصل ورياض اطفال، سواء الفيديو ده او الفيديو السابق اللي احنا نزلناه تمام، فده كله خاص برياض اطفال ومعلم فصل، فللتخصصين المعلومات بيهم واحد تمام.
وبكده نكون انتهينا من الفيديو بتاع النهارده. يا ريت الناس ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ولايك وشير للفيديو، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.